وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فمن أين نبدأ؟ كيف نتعلم؟ لمن نقرأ؟ الدواوين الشعرية في الشوارع لا تراها إلا مركزة على موضوع واحد، وهو موضوع المرأة والحب والغرام وهذه الأشياء. هناك شعراء كتبوا الشعر، وهناك أناس صار بهم الشعر شعرا، هم الذين حددوا قواعد الشعر، هم الذين حددوا قواعد الأدب، هم الذين أعطوا اللغة جمالها ورونقها. وهؤلاء الشعراء الجاهليون أساسا، أهل البادية، الذين كانوا يعني هم الذين قالوا هذا شعر وهذا ليس شعر، هم الذين علمونا ما هو الشعر، ونحن الذين جاءوا بعدهم نسجوا على منوالهم. لكن نحن في عصر غير عصرهم، وإذا أردنا أن نبدأ بالجاهليين فأنت تنفر الناس بهذه الطريقة. لذلك أنا سأبدأ بالشعراء الإسلاميين رجعة مختلفة قليلا. يعني هناك في العصر الإسلامي قرابة 30 شاعر لا بد أن تعرفهم، لا بد أن تعرف عنهم، ولا بد أن تحفظ لهم قصائد مشهورة. استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقال له بحير بن أبي ربيعة على منطقة جند في اليمن، وتزوج هناك فتاة حضرمية نصرانية جارية. عبد الله بن أبي ربيعة كان رجلا ثريا جدا، وكانت عنده أملاك كبيرة، وكانت أمه تاجرة للعطر، وكان من بني مخزوم أبو جهل بن هشام، وكانت أخت أبي جهل بن هشام اسمها حنتمة بنت هشام، وحنتمة بنت هشام هذه هي أم سيدنا عمر بن الخطاب. يعني أبو جهل كان خال سيدنا عمر، وعندما حكم سيدنا عمر صار لبني مخزوم عز وكرامة. وفي يوم مقتل سيدنا عمر ولد لعبد الله هذا ولد، فسماه عمر، سماه عمر وكناه أبا حفص، أو كناه أبا الخطاب، لأنه سماه على اسم سيدنا عمر بن الخطاب. اليوم سأبدأ في السلسلة هذه، سلسلة الشعراء الذين لا بد أن نقرأ لهم، من هذا الرجل الذي هو عمر بن أبي ربيعة. عرف نسب إلى جده أبو ربيعة، بينما هو اسمه عمر بن عبد الله بن أبي ربيعة. هل سأبدأ بعمر بن أبي ربيعة لأنه من أفحل شعراء الأمويين؟ حقيقة ليس كذلك. عمر بن أبي ربيعة لم يكن شاعرا فحلا، ولم يكن شاعرا متنوعا، كان مراهقا، يعني كان هاويا للشعر حتى وهو في 70 من عمره. سكان المدن لم يعرف عنهم قوة الشعر، يعني نحن لا نجد شاعرا فحلا في المدينة المنورة مثلا في يثرب، ولا نجد شاعرا فحلا في مكة. لا نجد بينهم اسم مثل النابغة الذبياني، مثل عنترة، مثل الأعشى، مثل الحطيئة، لا نجد في قريش. هكذا حال سكان المدن. سكان البوادي ينشؤون وهم ينشؤون للشعر، هم يعني منذ ولادتهم هذا سيصبح شاعرا، فتراه يعني الشعر عمله، الشعر هو صنعته. منذ صغره يلاحق الألفاظ الصعبة ويلاحق التراكيب، وهو جالس في خيمته في الشتاء الطويل حينما ينزل المطر وتجف المراعي، ولا عمل لهم إلا الحديث والسهر. عمر بن أبي ربيعة حقيقة كان من شعراء المدن، وشعراء المدن لا يهتمون بالشعر على أنه شعر، وإنما ينظمون الشعر، يسمعون من الآخرين، يسمعون من رواد مكة من الحجاج ورواد الأسواق، يسمعون منهم بعض الشعر فيحاولون تقليدهم. ولكن لا تكون عندهم تلك اللغة الفخمة واللغة الجزلة، وهم لا يهتمون كثيرا بالشعر، وإنما هم تجار. يعني عمر بن أبي ربيعة كان أبوه غنيا وكان تاجرا، فنشأ كسولا منعما، لا يعمل ولا يشتغل ولا يتعلم ولا يفعل شيئا. ومكة قد جاءها يعني رزقها من كل مكان، لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله سبحانه وتعالى أطعمه لأنه من أهل مكة، ولأن أباه هو عبد الله، وهو رجل ثري جدا، وجدته تاجرة عطر، ونشأ بين الجواري الكثيرات لأنه كان حبيب الماما، يعني يدخل على الجواري دون تحرج.
فعرف أسرار النساء وعرف طبيعة النساء، ونشأ هذه النشأة اللاهية العابثة. يعني أنا لم أبدأ هنا بجرير والفرزدق. تقول أنه انطبقت جرير والفرزدق. جرير والفرزدق شعراء فحول. جرير والفرزدق شعراء متنوعون في مواضيعهم، شعراء كان الشعر عندهم قضية، كانوا يتهاجون، كانوا يرثون، كانوا يتغزلون، كانوا يمتدحون. عمر بن أبي ربيعة لم يفعل ذلك كله. عمر بن أبي ربيعة كان شاعر الغزل، كان شاعرا غزلا لا يفعل شيئا غير قول الغزل، وهو يعني كما قلنا أنه كان هاويا. لذلك أنا أقول لأي واحد مبتدئ، إذا أردت أن تبتدئ ابدأ بشعر عمر بن أبي ربيعة. أولا لأن شعره خفيف الظل، يتحدث عن المرأة، عن النساء وطبائع النساء وهكذا، ولأن شعره لطيف، ولأن كلماته بسيطة، وتراكيبه ليست جزلة، وموسيقاه ناعمة. ها أما مثلا لو سمعت الفرزدق كان ينفر من النساء، ينفر جدا من النساء، وكان خشنا معهم، وكان لا يعرف كيف يتغزل ولا كيف يمتدح، بعكس جرير. جرير كان الشاعر الحنين، يعني الرجل الحنين. هو كان عابثا، يعني فقط كان عابثا، كان رجلا عابثا يلبس جبته ويضع عمامته ويتخضب بالحناء ويركب حصانه ويخرج. وتجد كل شعره وكل مراهقاته الشعرية في موسم الحج يقول: ليت ذا الدهر كان حتما علينا، ليت ذا الدهر كان حتما علينا كل يومين حجة واعتمارا، لأن هذه شغلته وعملته، وأن يتجول على الحاجات. لذلك نجد شعر عمر بن أبي ربيعة في موضوع واحد، وكان شعرا سهلا. ما الذي يميز شعر عمر بن أبي ربيعة عن شعر غيره من شعراء عصره؟ قيس بن الملوح، جميل بثينة، جرير، الفرزدق، الأخطل، حتى هو عاصر أواخر أيام الحطيئة. قلنا أن عمر بن أبي ربيعة كان قد تفطن إلى شيء ما، أن في الناس، يعني كما يسميها أحد النقاد يقول: دعارة كامنة. يعني الناس تحب الكلام، الشعر البذيء، تحب وصف النساء، وإن كانت تترفع عن ذلك وتتظاهر بأن هذا لا يعجبها، ولكن هي الناس في قرارة أنفسها تحب هذا. ولذلك كانوا يحبون ويتناقلون شعر عمر بن أبي ربيعة، وهم كأنهم يستنكرون عليه، مع أنه كان يأخذ أشعار السابقين ويحاول أن يقلب فيها. مثلا يقول، أخذ قصيدة الأعشى حينما يقول: ودع هريرة إن الركب مرتحل، وهل تطيق وداعا أيها الرجل، غراء فرعاء مصقول عوارضها، تمشي الهوينة كما يمشي الوحي الوجل. وماذا يقول عمر بن أبي ربيعة؟ هيفاء لفاء مصقول عوارضها، تكاد من ثقل الأرداف تنبتر، تلك التي سلبتني العقل وامتنعت، والغانيات وإن واصلنا غدر، أنت المنى وحديث النفس حالته هو في الجميع، وأنت السمع والبصر. الشعراء السابقون كانوا يأخذون وصف المرأة يمرون عليه مرورا ولا يبالغون، هو كان يبالغ ويصف كل شيء. وصف المرأة جسدا، لم يتطرق إلى روح المرأة، تفطن إلى الأشياء الدقيقة في نفس المرأة. لو فتحنا عقل عمر بن أبي ربيعة وقرأنا فيه كيف كان عمر بن أبي ربيعة ينظر للمرأة، كان المرأة، يعني حقيقة المرأة ليست من ذلك الكائن الذي يمسك الخيارة ويقرطها من طرفيها ويرمي طرفيها ويأكلها هكذا. المرأة تحب الأشياء المرتبة. والمرأة إذا مررت بها وكنت لا تعرفها وتحرشت بها أو رميت لها كلمتين من الغزل، فإنها ستغضب غضبا كبيرا جدا، ولكن ستغضب منك أكثر لو مررت بها مرة أخرى ولم تتحرش. لن تغفر لك هذه حتى تعود إلى ذلك. وفسر المرأة، نفسية المرأة تفسيرا دقيقا، متى تغضب المرأة ومتى ترضى، وكيف تستميلها، وكيف تستفزها، وكيف تجتذبها إليك. حتى قيل أنه يعني ما يدعيه عمر بن أبي ربيعة لم يكن ادعاء، وإنما فعلا ما كان
يتغزل بامرأة إلا كان يوقعها في حبائله لأنه كان وسيما. وكان عمر بن أبي ربيعة طبعا كما نعرف أنه كان معشوقا، هو لم يكن يصف المرأة المعشوقة وإنما كان دائما هو المعشوق. كان عمر بن أبي ربيعة جريئا، هو أول من تجرأ على فتح صفحة المرأة بهذه الفجاجة وبهذه البذاءة لنقل. لماذا كان الناس يتقبلون شعر عمر بن أبي ربيعة؟ الناس في عصرهم غير الناس في عصرنا. في عصرنا هناك وسائل الإعلام وهناك الصحافة وهناك الفضائح وهناك الفيسبوك وهناك مواقع التواصل، بينما في عصره كان الناس على طبيعتهم وعلى بساطتهم. من قال يقول ما يشاء ويتغزل كيف يشاء، لا أحد سيفضحه. لم تكن هناك أصلا أشياء مكتوبة، كان يلقي القصيدة وكأنه يعني خلاص يقولها وذهبت مع الريح. إن التي زعمت فؤادك من لها، خلقت هواك كما خلقت هوى لها، فبك الذي زعمت بها وكلاكما أبدى لصاحبه الصبابة كلها. بيضاء باكرها النعيم فصاغها بلباقة فأدقها وأجلها. يعني شوفوا الأوصاف الجميلة والموسيقى الرائعة، وفعلا هو كان لفظه بديعا. أنا أحب شعر عمر بن أبي ربيعة، ودعك ممن يقول هو شاعر لا أحبه وهو شاعر ضعيف. هذا كان رأي جرير الفرزدق فيه بداية، ولكن بعد ذلك سلموا له بأنه شاعر. لماذا؟ لأنه تخصص في موضوع واحد وأتقن هذا الموضوع وصار علما فيه. لما عرضت مسلما لي حاجة أخشى صعوبتها وأرجو ذلها، منعت تحيتها فقلت لصاحبي ما كان أكثرها لنا وأقلها، فدنا وقال لعلها معذورة في بعض رقبتها، فقلت لعلها. عمر بن أبي ربيعة ظل على نفس النمط الشعري. أنت حينما تقرأ للشاعر تجد أن له شعر يعني أن شعره يتطور، كلما تطورت تجربته الشعرية يتطور شعره، تتطور مواضيعه، يتغير مع تغير الأحداث السياسية. عمر بن أبي ربيعة كما قلنا ولد مع مقتل سيدنا عمر بن الخطاب، شب على فتنة صفين، كان عمره 17 عاما، لكن عمر بن أبي ربيعة لم يذكر ذلك كله في شعره، حتى لا تشعر أنه يعني لم يكن يعيش في ذلك العالم. عاش خلافة معاوية، عاش وقعة الحرة، عاش يعني خلافة يزيد ومقتل آل البيت. عمر بن أبي ربيعة لم تكن علاقته بهذه الأشياء علاقة سطحية. عمر بن أبي ربيعة كان يحب الثريا. الثريا هذه كانت يعني أشهر محبوبة لعمر بن أبي ربيعة. حينما نقرأ شعره يتحدث عن الثريا، هو لا يتحدث عنها باعتبار الأخريات الغريبات التي يتغزل بهن بين زمزم والمقام أو في المحصب من منى، لا، ودائما يذكر اسمه، يعني يقرن اسمه باسمها كأنها كانت أخص محبوباته. الثريا بنت الحارث، وفيها التي يقول قال لي صاحبي ليعلب ما بي، أتحب القتول أخت الرباب، من رسولي إلى الثريا فإني ضقت ذرعا بهجرها والكتاب، أزهقت أم نوفل إذ عنتها مهجتي، ما لقاتلي من متابي، حين قالت لها أجبني فقالت من دعاني، قالت أبو الخطاب. هذه الثريا قتل أهلها في وقعة الحرة، بمعنى أن عمر بن أبي ربيعة كانت له علاقة مباشرة مع الأحداث السياسية، وخاصة أنه يعيش في قلب مكة. عاش في قلب مكة حين أخذها عبد الله بن الزبير في عصر عبد الملك بن مروان وحكمها عاما، وقتل في جوف الكعبة، وكان
يعني كما قلنا أن عمر بن أبي ربيعة تميز بوحدة الموضوع، ما تحدث إلا عن الغزل والغزل في النساء. أيضا كان يتميز بوحدة المكان، هو ما غير مكانه، هو عاش في مكان واحد معظم عمره عدا فترة النفي البسيطة التي عاشها. ومع ذلك نحن لا نلمس أثرا للسياسة في شعره. شعره كله بمستوى واحد منذ طفولته إلى شبابه إلى هرمه، لم يتغير، فلذلك صار علما في هذا الباب. هناك كثير من الأمثال أو الأبيات الشائعة في الشعر العربي هي لعمر بن أبي ربيعة. والشاعر متى يكون شاعرا معروفا؟ إذا قال قصيدة اشتهرت وطارت على ألسنة الناس، أو حتى لو قال بيتا واحدا. نحن ماذا نعرف عن مسكين الدارمي مثلا؟ لا نعرف إلا قصيدته إيش؟ قل للمليحة في الخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدي. أما عمر بن أبي ربيعة له قصائد كثيرة، يعني ربما 4 أو 5 قصائد كاملة شهيرة، وله أبيات كثيرة. وطبعا إذا قلت عمر الجميع لن يذكر إلا تلك القصيدة الشهيرة التي يقول فيها هيج القلب مغانا وصير وارثات قد علاهن الشجر بينما يذكرنني أبصرنني دون قيد الميل يعدو بالأغر. قالت الكبرى أتعرفن الفتى؟ قالت الوسطى نعم هذا عمر. قالت الصغرى وقد تيمتها قد عرفناه وهل يخفى القمر. أشارت بطرف العين خيفة أهلها إشارة محزون ولم تتكلم، فأيقنت أن الطرف قد قال مرحبا وأهلا وسهلا بالحبيب المتيم. هذه يعني كلها من الأبيات الشهيرة. وغضيض الطرف مكسال الضحى أحور المقلة كالريم الأغن مر بي في نفر يحففنه مثل ما حف النصارى بالوثن. مع أن النصارى يعني يفترض أنهم لا يعبدون الوثن وأمه نصرانية كما قلنا، لكن هكذا يقول مر بي في نفر يحففنه مثل ما حف النصارى بالوثن. قلت من هذا؟ فقالت بعض من فتن الله بكم في من فتن، ودائما المعشوق. قلت يا سيدتي عذبتني؟ قالت اللهم عذبني إذا. هذا المعشوق الذي كاد غروره يخنقه فعلا، هذا كاد يختنق بغروره لكثرة ما كان معجبا بنفسه. كدت يوم الرحيل أقضي حياتي ليتني مت قبل يوم الرحيل. ولقد قالت الحبيبة لولا كثرة الناس جدت بالتقبيل. هذه كانت عن الثريا تهيم إلى نعم. هو ذكر وكانت من محبوباته أصلا كانت نعم. نعم كانت من أشهر محبوباته، لكن لم تكن يعني المرأة التي كان يحبها فعلا كانت الثريا. وكان تغزل هند الشهيرة، وتغزل بنعم، وكانت له زوجات. زوجته كان اسمها كلثوم، أعتقد كان له زوجتان، وكان له ابن واحد اسمه بشر، وكانت له زوجة اسمها كلثوم. ولكن هذه زوجتاه لا ترد في أشعاره أبدا. وتلك التي قال فيها مهففة غراء صفر وشاحها وفي المرط منها أهيل متراكم بعيدة مهوى القرط من آل إما لنوفل أبوها وإما عبد شمس وهاشم. هذا البيت مشهور جدا في البلاغة في المجاز، بعيدة مهوى القرط، أنها كانت طويلة. هو من ركز عليه تركيزا كبيرا، يعني دائما كل قصائده فيها حوار تقريبا، بينما الحوار موجود يعني منذ امرئ القيس موجود. خاصة نقرأ قصيدته ألاعم صباحا أيها الطلل البالي. هذه امرؤ القيس كان من أشهر الشعراء الذين وضعوا حواريات في القصائد، لكن عمر بن أبي ربيعة ركز على الحوار وعلى السرد المسرحي. تجد كل قصائده في هكذا سرد المسرح، حواريات. عمر بن أبي ربيعة يكاد يكون في الشعر العربي متفردا، لأنه جمع تناقضات كثيرة. ربما تقول هو نزار قباني. نزار قباني أفسد عليه هذا التفرد، صحيح. لعل نزار قباني أفسد على عمر بن أبي ربيعة لقب شاعر المرأة، لأن عمر بن أبي ربيعة فعلا كان شاعر المرأة. لكن هناك فرق كبير بين نزار وبين عمر بن أبي ربيعة.
نزار كتب في غير المرأة، هو كتب في السياسة، وكتب في الرثاء، وكتب في الشعر الوطني، وكتب أشياء كثيرة وأبدع. نزار، حياكم الله يا أستاذنا الكريم أستاذ علي حجازي أبو محمد. نزار قباني كان شاعرا متمكنا من أدواته، كان يتحدث في كل موضوع فيتقن فيه، ولم يكن يعني مهزوز القوافي، وتجد عنده القصيدة كلها بنفس القوة. عمر بن أبي ربيعة حقيقة لم يكن متمكنا، وإنما كما قلنا كان هاويا، ولم يغير مواضيعه، تحدث في موضوع واحد، والقوافي عنده قلقة في كثير من الأحيان. كما يعني حينما نقرأ أنا أتوقف عند أبيات كثيرة فعلا لأنها لا تعجبني كثيرا. هو عنده أشطر جميلة، عنده أبيات جميلة، يبدأ بمطلع بديع، ولكن حين تكمل القصيدة لا تجدها بنفس المستوى. فعمر بن أبي ربيعة كما قلنا هو تاجر قال الشعر، ولذلك نستطيع أن نقول أنه شاعر مبتدئ حتى وهو في 70 من عمره، وهو جاوز 70 من العمر حين توفي. وبالمناسبة هو توفي غازيا في سبيل الله، توفي في البحر، غزا في آخر عمره، واحترقت السفينة التي كان فيها وتوفي، ليس له قبر، هو غرقت السفينة ومات. ليت هندا أنجزتنا ما تعد، وشفت أنفسنا مما تجد، واستبدت مرة واحدة، إنما العاجز من لا يستبد. كثير من هذه القصيدة ذهب أمثالا، وهذا مما خلد اسم عمر بن أبي ربيعة. واستبدت مرة واحدة، إنما العاجز من لا يستبد. زعموها سألت جاراتها، وتعرت ذات يوم تبترد. يعني هنا المباشرة ليست جميلة في هذا البيت، لكن هو قال تعرت ذات يوم، ولكن قال تبترد، يعني لأن طبعا مكة حارة، فبرر لها هذا التعري. وأن أكما ينعتنني تبصرنني عمركن الله أم لا يقتصد. انظروا إلى هذه الصورة التي صورها للمرأة. أكما ينعتنني تبصرنني، هل فعلا أنا حلوة مثل ما عم أقول عني عمر بن أبي ربيعة، ولا هو لا يقتصد، يعني هو يبالغ؟ فعلا أنا حلوة ولا عم بالغ؟ يعني كأن هي يعني إيش خجلانة. أكما ينعتنني تبصرنني عمركن الله أم لا يقتصد. فتضاحكن وقد قلنا لها حسن في كل عين من تود. القرد في عين أمه غزال. حسن في كل عين من تود، حسدا حملته من شأنها، وقديما كان في الناس الحسد. غادة تفتر عن أشنبها، والأشناب ليست الأشناب هذا يقصد أسنانها. حين تجلوه أقاح وبرد، ولها عينان في طرفيهما حور منها، وفي الجيد غيد. طفلة باردة القيض، إذا معمعان الصيف أضحى يتقد. قلت من أنت؟ فقالت أنا من شفه الوجد وأبلاه الكمد. نحن أهل الخيف من أهل منى. وسبحان الله كم هو يتغزل في أهل منى، لا أدري. ما لمقتول قتلناه قود، والقود هو الثأر. نحن أهل الخيف من أهل منى، ما لمقتول قتلناه قود. قلت أهلا أنتم بغيتنا، فتسمينا. فقالت أنا هند. هذا الذي أشار له الشيخ عبد الرحمن الحوار. قلت أهلا أنتم بغيتنا فتسمين. فقالت أنا هند، إنما أهلك جيران لنا، إنما نحن وهم شيء أحد. يعني حوار جارة، تعارف بين الجيران، يعني المنطقي إلى الآن، يعني هذا هو. إنما أهلك جيران لنا، إنما نحن وهم شيء أحد. حدثونا أنها لي نفثت عقدا، يا حبذا تلك العقد. سحرته لكن هو مسرور بسحرها. حدثونا أنها لي نفثت عقدا، يا حبذا تلك العقد. كلما قلت متى ميعادنا، ضحكت هند وقالت بعد غد. حياكم الله جميعا، وحيا الله كل من التحق بنا، وكل من مل من حديثنا وصبر علينا إلى هذا الوقت. نلتقي إن شاء الله مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.